الاخوان، داك النهار درت واحد ستوريه، قلت المعلميه والحرفيه صيفطوا لي النمرة في message في واتساب. المهم صيفطوا لي بزاف ديال الناس، تواصلنا مع بزاف ديال الناس، ومازال باقي لنا بزاف ديال الخير مازال نتواصلوا معاهم. اشنو بغيت نقول لكم باش نسهلوا المأموريه على ريوسنا؟ المعلميه والحرفيه اللي تيقدموا شي service في المغرب، مرحبا بكم في واحد ال plan اللي تيبان غادي يليق لكم. غادي نخلي لكم ال lien هنايا، وغنخليه في ال description، وغادي نخليه في ال bio. غادي تورك عليه وغادي تعمر المعلومات، باش تعمر المعلومات ديالك، وحنا فاش غادي نوصلوا للمرحلة الثالثة غادي يوصلك message وغادي نشرحوا لك اكثر ثاني بكثير علاش هذا ال plan هذا. الاولين اللي غادي يتسجلوا، البداية غادي يولي البداية راه مفتوحة لهاد الناس هادو الاولين اللي غادي يدخلوا من هاد ال lien حتى لونسيو ال projet، وديك الساعة نقدروا نحلوه للعامه. ولكن دابا راه فئة اللي دخلات من هاد ال lien هي اللي غادي تكون، واللي صيفطوا الميساجات هما اللي غادي يكونوا. تحياتي عبر الاثير، نخلي لكم ال lien هنايا.